السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمحوا لي أنني غبرت عليكم. كيف ما كتعرفوا كانت انتخابات، والأخت ديالي اللي من الرضاعة حتى هي مصابة بالسرطان، وراكم عارفين الإنسان خصني نوقف كيف ما كنوقف مع الناس اخرين، خصني نوقف مع الأخت ديالي اللي واخا من الرضاعة راه كتسمى أختي. صراحة كيتواصلوا معايا بزاف الناس، كيبغيو غير التوجيه اللي يوجههم فين يمشيو. مرضى السرطان كاين اللي كتواصل معايا على قبل الام ديالها، كاين اللي كتواصل معايا على قبلها هي، على قبل الابن ولا البنت ديالها. مهم كل واحد كيفاش كيتواصل معايا على حساب الاشخاص اللي عندهم مرضين بالسرطان. واكتشفت واحد الحاجه، كيقولوا لي انهم كيمشيو لشي بلاصه هنا في المحمديه وكيبقاو عليهم ديروا هاد البيوبسي، ديروا هاد التحليله، ديروا هادي، ديروا ديك، ديروا ديك، ديروا مهم. وفي الاخر ما كيديروا معاهم حتى حاجه. كنبغي نقول لهاد الناس عيب وعار اننا كتشوفوا الناس معذبين، ديجا هما معذبين وما عندهمش الامكانيات، وكتبقاو تكذبوا عليهم. وجهوهم، قولوا لهم سيروا لكازا عند طبيب اختصاصي ديال السرطان، ولا الرباط، ولا كاينين اختصاصيين. محمديه ما فيهاش اختصاصي ديال السرطان. بلا ما تبقاو تكذبوا عليهم وتتاخذوا الناس فلوسهم وكتضيعوا لهم الوقت. السيده عيطت لي الصباح مسكينه 3 شهور وهي كتمشي وتجي لواحد البلاصه بلا ما نقول الاسم، ولكن المره الجايه غادي نحط الاسم ديالها في جميع المواقع التواصل الاجتماعي. غنحط الاسم ديال هاد البلاصه. عيب من يجي عندك مريض سرطان كيف ما كاين يجيو عندي انا مرضى السرطان ولا كيتواصلوا معايا. قدرت نعاونهم كنعاونهم، ما قدرتش ما كنقول لهم ها فين تمشيو وشنو ديروا وشنو ديروا وشنو ديروا، باش تبقاو شادينهم 3 شهور ولا 4 شهور تجرجروا فيهم وتاكلوا منهم الفلوس، وفي الاخر تقول لهم سيروا لكازا. لا، قولوا لي من الاول، من الاول الانسان يمشي عند اختصاصي. ما كاينش اختصاصي ديال السرطان اختصاصي، اسمحوا لي انا مع الاختصاصي ديال السرطان ما كاينش في المحمديه. ما تبقاوش تكذبوا على الناس. كاين الحمد لله، كاين كازا، كاين بريفي، كاين مخزن في الربعين، كاين في الرباط، كاين المهم في جميع المدن. الا المحمديه ما فيهاش اختصاصي، ما كاينش اختصاصي ديال السرطان، ما كاينش في المحمديه. عيب، اتقوا الله. راه كيف ما كتضحكوا على هاد الناس وكتفلاو عليهم وكتاكلوا لهم رزقكم، حتى نتوما غيجي واحد النهار اللي غادي تمرضوا ولا غيمرض عندكم شي حد في العائله وما تلقاوش نتوما اللي يوجهكم واللي يشد بيديكم. بالعكس، هاد الناس خصنا نشدوا بيديهم، خصنا نعاونوهم. لما نعاوناهمش ماديا نعاونوهم معنويا، نوقفوا معاهم نوجهوهم ها فين تمشيو، شنو ديروا شنو اللي ما ديروش. كيف ما كندير انا الحاجه اللي قدرت عليها بحال الدواء ديال 125 درهم، شي حاجه ديال 250 درهم، شي حاجه حتى 1000 درهم، حتى بعض المرات حتى 2000 درهم ولا حتى 3000 درهم ولا هذا. كنتعاون كنقول للاصدقاء ديالي وكنقضيو الغرض. لكن باش نكذب على الناس نقول لهم واخا هذا، عيب. حشومه. نتوما ماشي طبيبه ديال السرطان باش تقولي للناس اجيو تبعوا هنايا وغنديروا لكم العمليه، غنديروا لكم هنا، غنديروا هنا، نفعلوا هنا، غنديروا هنا. ما انت ماشي طبيبه ديال السرطان. بالعكس، خصك توجهيهم تقول لهم سيروا ها فين تمشيو. هذيك الساعه هما عندهم الاختيار، يا اما يتبعوا في البريفي ولا يتبعوا في الدوله. ولكن باش ناكلوا لهم فلوسهم، عيب. حشومه. شاد هاد المستوى. فين باغيين توصلوا؟ فين باغيين توصلوا؟ اشنو كاع غديروا بهاد الفلوس اللي كتاكلوا ديال هاد المرضى؟ فخبارك انك ملي كتشد الفلوس ديال المريض وديال اليتيم ولا ديال شي واحد اللي يعلم به غير الله سبحانه وتعالى، فخبارك ربي كيعذبك في الدنيا قبل الاخره. كيفاش كتنعسوا؟ كيفاش الضمير ديالكم كيسمح لكم انكم تشوفوا واحد محتاج بغى غير استشاره وكتضحكوا عليه؟ جي اليوم، جي غدا، جي بعد غدا، جي ثلاثه، جي في شي ما بغاش يتفهم لي انا اشنو فيها. انا قلتو سيروا صيفطوهم عند اختصاصي اللي يتبع معاهم ديال السرطان. حيت راه ملي كنشخصوا المرض بحال دابا، نعطيكم مثال. الدكتور معتصم كتمشي عنده كيقول لك راه كاين عندك المرض، راه كاين ولا ما كاينش، ولا بلاتي نتاكدوا ولا هذا. كيصيفطك الكازا، كديري البيوبسي ولا دابا حاليا ولا كيديرها عنده مشكور. ومن بعد كيصيفطك، كيكتب لك برا كيصيفطك عند اختصاصي ديال السرطان ولا اختصاصيه ديال السرطان. ما كيقولش لك اجي ندير لك انايا ولا اجي نفعل لك انا. شوف العمل بالنسبه للعمليه كيديرها هو. احنا خدينا غير مثال على دار الدكتور معتصم. كاينه الاستاذه بن شقرون الله يعمر ليها الدار، من اطيب خلق الله،
كاينه عند في كلينيك الرياض، واللي بغى يمشي عندها 40 راه كيمشي عندها 40. من اطيب خلق الله. هذا الاسبوع صيفط لها واحد السيده والله العظيم ما تخلصت من عندها، ما بغاتش كاع تخلص من عندها، وراه السيده تدخل وتكذبني والله ما تخلصت من عندها. حنا ديرنا الجمعيه ثمن رمزي ديال 250 درهم والله ما تخلصت من عندها. قالت لها جي نشوفك في 40 بلا ما تبقاي تجي هنا تخسري في الفلوس. الحمد لله حنا محتاجين بحال هاد الناس. هاد الناس هما حنا اللي محتاجين، هاد الاطباء هما اللي محتاجين باش تحلوا واحد المركز ولا ما عرفتش كاع سميتو هذاك، وتبقاو تنصبوا على الناس، ديروا عليهم النصب والاحتيال على قبل المعاناه ديالهم والمرض ديالهم. هادشي ما يبغيه لا ربي لا عبدو. تقوا الله وخافوا من الله سبحانه وتعالى. راه تجمعوا تتعيا وتاخذوا تتعيا في الرشوه وتاخذوا في الفلوس تتعياو، اخرها غادي تموتوا. غتموتوا ما غتديو معكم حتى حاجه. غيبقاو الناس دائما يذكروكم بالخير. سمعتوا؟ غيبقاو الناس يذكروكم بالخير. الله يعمر لها دار داك الشخص ولا الله يعمر ليه الدار هذاك الشخص. اما باش تنصبوا على الناس شحال كاع غتاخذوا لي؟ شحال غتاخذوا؟ 100,000 ريال، مليون؟ فين غتوصلكم كاع؟ فين حدا غتوصلكم هاد المليون؟ الله ياخذ فيكم الحق اقسم بالله. واللايف الجاي يتنفضح الفيديو الجاي يتنفضحكم بالاسم وبالبلاصه فين كاينين وكل شيء غادي نقولوا. ما كنخاف من حتى واحد انا. هذا انذار، وكنتمنى انكم غادي تشوفوه، غادي تشوفوا. انا 100% انكم غادي تشوفوا هذا الفيديو ديالي، وان شاء الله الا ما شفتوش نتوما غيصيفطوا لكم الناس باش تشوفوا. وان شاء الله المره الجايه غنحطكم بالاسماء. وانا منى علوان ما كتخاف من حتى واحد، حتى المرضى السرطان وستوب سالينا.